والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا أنا شركي دسان نبوي شركي دراوا كادوا نمشي في كيجور شركي ويا نبوي كوغاسي كيجور كمشمان على حاجة كيجور تكلمت نوجيتو كيجور إجاروليني جلبكي شامنين كين نوجرتو دي ويا هن شركة سنسان نوبيه وتالي رويال تلو بين ده نوبيه وان آسوخنة تليد الروا تقاسة سياسة كانت مدينة قديمتو تقبنا أكثر بيدني الرواني كنا قبنا بربادة شوفيتي بإذن الله أجسيني تركي لفجر كاشته تركي مدينة قوتي كاشته وكان بربادة سنة تليشو جرتي تليسون ويا هنا آسوخنة marka akana waligal guyana tadi gatsan sabuye gatsun do wayi boru irama am sa ko to kejina gatsan nubuye to kin gal qaba marka akana waligal tagrafite shirkin darawa kajral mitiyani insha Allah ta kababu wujirata tarikh dik dami shani baka tarikh dik dami sededi ji November 2021 insha Allah gatsun wati to fanibi agnam gavna educatoratan garbasan warne ju garbasani amna mafurteja insha Allah garbasani artuwadufna tolkina uqwatu di tani muktana akayo fere takawa qwana bele takawa insha Allah bele da takawa qabanna sadeso jana meeting darawa aga yamani want wali galle aga yani hukamiyu war elected leaders مشروع على الحاجي مشروع سنتا مشروع عمرسين راشو executive committee تا دراوة تا حاجي سموه executive committee سي في ور يعني professionals كدر وجراتني ورا يانجو كجبنال ايجو كcandidate سي كدو يانجو وركنا اكتسيلي ولي ادرمته قاد سنوات سوغامي تلي اغسي تولي قال لي ثاني قاد سخرس كيسا تا قرسي اتبه وجراتو اغنو يعني family kamu بيسي غباكينو بيسي دراوا باسا دراوا بيسولي نايمني باسا بيسولي وان فينو بارتا تصدما جي اكتوبر اغسيني ديارتا بيسنا غباكيني اغسيان ماتا متنيمو marka agasi tibese le غباكيني سولي دوبا سولي قرسي لي انغورنا ورلا خالي يوربي يرخني ريفا كوسار فرافينا لفتلين كنا إمبينا لكن أموسي لواني يعني كوسار الرمافينا لكن قرصي قد سندخل نبتي رمام الأحمد أكتب تاكبياين نوفمبر 25 دورت قاعد يتسا أرمتي يا من كدراوا كدوا يتم وان تولي قال لي أكيد تاكبياني تاكب نم تخوف يروح المان تاناف شوفت تمت تمنا قاعد يصير نيني validation meeting ثم راحنا قاعد تسلي وريامو تيم روح معاه كان تيم executive committee هيسموا ور سياسيين تي ور مشرحين تي في يعني ور professional قدرنا سنتيا مجراها وقت يصير له مجراه إن شاء الله تاشنه ساس وراسه هنا أجا بوت registration IBC دي موجود تا جيكنا تعرفوني بالله وقت كماس registration ينني marka wana ma tengeriga ta furiji November no chujirati alno itim tolki hen fula eju ni ojufu ageni kura chirat kura muhimu wanti siyasan seran kana mandor al kura haqqi hesan agisan kura fula ejizaniti chiratan kura chireleni warre ma tarafene war kayma agisnam taka kura qamen khar gudni chirali warre new voters erani warre sunam kura chirat ورسوني لفدخون عندها نبلا فجيرو لفدخي بوليس ستيشن دخوتي نميمو ارتنجير كدو توكي تفاقو فلا إذا الهدوم السنتا فلا تاتي في كينيا إنو غلاتني أغت نفتي كورا كيرت ور نيروبي كيجو ور مومباسا جو ور دام كاونتري جو شفتمان فلا هدوم نفتي كورا كيرت ما سرافرن كاونتي كيمتي كونستويسي كيمتي بوليس ستيشن كي دوغوري كيمتي بوليس ستيشن لهمت مركزو إن شاء الله يرافقوا يننا أقني كيساني فلا الله الاتكاء بوري بالله ونو مثلا تشوف دخل كراج لنا ولا ترسفا يقولين ترسفا إنه قلاتني ترسفا يقول الله ماتن منديرا ساوثي بدلتي منديرا ويست كيسو بدي
أجت ويس رختي فلا رئيس بقاسيتو كوردينيتا كون اي بي سي اوفيس وكسوس كوردينيتا رختي أن كراكي تور الواقي أم تاكا كيس فلت أم نمي بانس فلت أم كيا ونيدو تاكا بانس فلت فلا ترانسفير بوينت نحن سلة ترانسفير تان تكورا أرجع ثاني فلا بوليس ستيشن ده تان وانو كرن aga umustante kura mandera kaunti ke sangur namdugat ka MCA fer fajira haqqi ferani kura flash fajira lakin amo kura mandera kaunti ke sa namin gurin ful matajet yo Nairobi fet war Nairobi do wadi war Nairobi na Abu Said yo atini garis fet war garisa do wadi na Abu Said beta qaida akasi huduwa kura lam artin gurini markaduwa mudé kenalle kamandera kamila إن قوتي بوستين قوتي فلا كمو أغنقر توفن كرايو تكو في يارد يتكلم نماني يارتا نوالي يارتني ألاينس ولي مدافعة مركا دوبا سلة واني يعني معقولة أمان تنمو لكن أكتان إيس باني ستيران إيس تاكواتيران إيس مدريتيران شوف والتمنا مركا دوبا سلة أكس مدير الله كيسا نقولنا مدير إيس لكرا كيسا نقولنا مقاصدو مدير كيسا نقولنا مدير كامل كيسا نقولنا يعني بيتا رامو مدير فلاجوف لكن فلادو هاي فلاج من قبل مدير وستي هو قوتني باني سكسي رامو ايرو كسي مركا كوراكي هنا اكينو جيراتوجي مركا كل ارنتي قلت انا ما بعد قمنا تلاش فوبوا مركا تركي لي كل وولي كمان فرني وانا مانيانا فرني يوتي لبتشمو كيسا بتقدر جيسيتي تبجرا مركا دوب ان شاء الله تنكسي ثاني وين اي دي كارد دوغت غدي بهني اي دي كارد كسو نمدوت كسو قبا مركا كورا ما تنشيرو جرني جيكنا رانا قواني لكن هو القواني مجموعه والقواني مشاركه ولا قواني الكوتا اي بي ريجستريشن اوف كوتاس كمين اي دي دخنه وان كان فاندو كدو بيتاله تورا مدحدي تاله والقافنه حتى كوستوسي كمو